شيء مؤسف، خاطر 3600، 3 مليون 600 دينار، يعني تعرف في budget بتاع فيلم d'auteur فرنساوي ولا طلياني ولا بلجيكي ما يجيش حتى شطر budget، ما يجيش حتى شيء. معناها في normalement فيلم تونسي يعني normalement هذوما les 3 مليار 600، normalement pour un film c'est le budget d'un seul film tunisien كلهم، اذا كان باش نعملوا سينما على حقيقة صحيحه. هذوما باش يعملوا بهم سبعة افلام سي محمد. بهم سبعة. بالله يتصور يعني شيء يخجل، والله شيء مخجل، شيء مخجل وقت تشوف فيلم تونسي aujourd'hui يعطوه يعني تقريبا 20% ولا 30% من ال budget بتاعه، l'équivalent de 400 دينار، 500 دينار، même pas. هي كانت قبل 500 دينار. تو سمعت اني في les coulisses، انا سمعت اللي الاعانات الاخرانية 400 دينار. 400 دينار تعرف تجي معناها autour de 150 mille euros. 150 mille euros c'est le budget d'un court métrage في فرنسا. كيفاش تحب المنتج والمخرج التونسي il brille avec ça؟ وين ماشي؟ وين؟ شكون باش يعيش معاه؟ بيعيش معاه الممثل، les techniciens؟ وكيفاش نحبوا les décorateurs؟ كيفاش تخلص produit de qualité avec ça؟ voilà. كارثه، مازله مازله. وتلزوا يمشي لجهات مثلا اجنبية في فرنسا ولا في غيرها. تمويلات. اي، باش يلوج تمويل، ما باش يلم تمويلات من برا. ولهنا تدخل معناها الرؤية اللي يفرضها عليك الجهة المانحه، الجهة المموله. خلينا الرؤيه، ساعات نجم تقول الرؤيه، تقول عندك معك طرف، تقول quelque part je peux négocier الرؤية avec lui، خاطر يقول لك انا طرف معك في 50%، عنده حق باش يكون رؤيه. مش مشكل. خلينا نمشي.